برشلونة نادي رياضي المقر ديالو مدينة برشلونة مقاطعة كاتالونيا في إسبانيا، واحد من أكبر الأندية في أوروبا وفي العالم، ودائما وكل سنة كيتعتبر منافس على الدوري الإسباني ودوري أبطال أوروبا. برشلونة وريال مدريد هما أكثر الأندية الإسبانية تحقيقا للبطولات في إسبانيا وفي أوروبا، سواء الدوري الإسباني أو لا كأس ملك إسبانيا أو لا سوبر الإسباني، وأكثر جوج ديال النوادي تحقيقا لدوري أبطال أوروبا. ومباراة الكلاسيكو ما بين ريال مدريد وبرشلونة سواء في الدوري أو لا في الكأس كتعتبر هي أكثر مباراة كيتفرجوا فيها الناس في العالم كامل. تخيل أن بعض الناس كيعجبهم يتفرجوا في مباراة الكلاسيكو على أنهم يتفرجوا في نهائي كأس العالم. شنو غادي يوقع لنادي برشلونة إذا استقلت مقاطعة كاتالونيا على إسبانيا ورجعت دولة مستقلة؟ واش غيرجع عندنا مثلا دوري كتالوني، ولا غتبقى برشلونة فقط كرويا كتلعب في الدوري الإسباني، ولا شنو غيوقع بالضبط؟ قبل ما نجاوب على هذا السؤال بغينا نعرفوا علاش مقاطعة كاتالونيا كتطالب بالاستقلال ديالها على دولة إسبانيا. في الحقيقة إقليم برشلونة أو مقاطعة برشلونة كتمتع بالحكم الذاتي هو و17 إقليم وحدين آخرين، بحال إقليم الباسك مثلا اللي فيه واحد النادي سميتو أتليتيكو بيلباو. وركزوا لي على هذا إقليم الباسك لأن بلاتي شوية غادي نرجعوا له، لأنه داير المشاكل في إسبانيا هو وهذا إقليم كاتالونيا. شنو يعني إقليم ذاتي الحكم؟ ذاتي الحكم. عندنا دول مركزية بحال المغرب مثلا، كل حاجة فيه كترجع للمركز للعاصمة، وكل حاجة فيه في يد الحكومة المركزية اللي تقدر تغير العمال مثلا في كل مدينة أو تغير الولاة في الجهات مثلا. الحكومة المركزية كتصدر كل القرارات اللي كتتعلق بالمدن والأقاليم والجهات، ولكن الإقليم اللي عنده الحكم الذاتي بحال إقليم كاتالونيا مثلا كيتبعوا الدستور الإسباني، ولكن عندهم حكومة وبرلمان خاص بهم من غير برلمان الحكومة المركزية اللي كاين في العاصمة مدريد. الحكومة المركزية ما عندهاش الصلاحية أنها تتحكم في أي حاجة في إقليم كاتالونيا، ولكن كيبقى هذا الإقليم تابع لإسبانيا في الأخير، وخصو يدفع الضرائب للحكومة المركزية. أما الشرطة والجيش تابعين للحكومة المركزية وفي يد الحكومة المركزية في العاصمة الإسبانية، وماشي في يد الحكومة المحلية ديال إقليم كاتالونيا. يعني السلطة القضائية في اليد ديال الحكومة المركزية. في إسبانيا 17 إقليم كلهم عندهم الحكم الذاتي. هاد 17 إقليم تقريبا كلهم ولا أغلبيتهم عايشين مزيان، ليز ما كاين حتى شي مشكل بالنسبه ليهم، كيعتبروا انفسهم جزء من اسبانيا، كيعرفوا انفسهم على اساس انهم اسبان. الا هاد اقليم كاتالونيا مقناطين من راسهم وما عجبهمش الحال وما كيعترفوش بانفسهم انهم اسبان وباغيين يستقلوا براسهم، كيعتبروا انفسهم كاتالان وماشي اسبان، وعندهم لغتهم الخاصه اللي هي اللغه الكاتالانيه، وعندهم علام ورايه ديالهم خاصه بهم كيرفعوها ملي كتتاح لهم الفرصه في كل مره. وملي كتمشى في الشوارع ديال برشلونه كتلقى واحد العبارة جرافيتي في الشوارع وفي البيبان وفي الحيطان واللي كتقول كاتالونيا ليست إسبانيا، كاتالونيا is not Spain. والشعب الكتالوني كيشوف بلادو أنها محتلة من طرف الإسبان، وكان واحد الصراع طويل بين الإسبان والكتالان، وأشهرها صراع الديكتاتور الشهير فرانكو اللي تسلم الحكم في إسبانيا سنة 1936. وفي ديك الساعة لغى الحكم الذاتي لإقليم كاتالونيا وأقاليم واحدة أخرى. مع فرانكو الأنشطة العامة المتعلقة بالقومية الكتالونية بحال ما كايناش شي حاجة سميتها شعب أو إقليم كاتالونيا، يعني إسبان بزز منهم. كنوع من هذا المنع أو هذا الحظر غادي يتم منع استخدام اللغة الكتالونية في المؤسسات العامة، ومنع حمل العالم الكتالوني، والحمل ديال هذا العالم كيتعتبر جريمة وكيعاقب عليها القانون. كما كيعرفوا الناس اللي متبعين الكره ان واحد اللاعب ارجنتيني سميتو الفريدو دي ستيفانو، هذا اللاعب اسطوره طبعا، كان من المتوقع انه غادي يلعب الفريق اف سي برشلونه. تفاهموا معاه اداره نادي برشلونه على بنود العقد على كل شيء، بقى له غير التوقيع. والنهار اللي كانوا غادي يوقعوا فيه العقد معاه كان الطائره ديالو جايه من الارجنتين لبرشلونه، يعني غتنزل في مطار برشلونه. اللاعب كان كيتوقع ان الطائره ديالو غتنزل في برشلونه، ولكن نزلت في مطار مدريد، وهنا غادي يوقع العقد ريال مدريد وغادي يلعب الريال مدريد بزز منه. في الوقت اللي كانت جماهير برشلونه ان هذا اللاعب هذا غيلعب كلاسيكو معاهم وبالقميص ديالهم، كتفاجأ بانه غادي ينزل ارضيه الملعب وهو هز التوني ديال ريال مدريد. وهذا الشيء طبعا محبوك عند الجنرال فرانكو وبامر منه.
وغادي يتم قتل رئيس نادي برشلونة في ديك الوقت جوزيف سينول، لأنه كان كيقوم بأنشطة سياسية معادية للفاشية وللحكومة المركزية. وتم تعيين واحد آخر بلاصتو سميتو إنريكي بينيرو، وهو بيدق في اليد ديال فرانكو وموالي لفرانكو. وتم إلغاء النشيد الوطني الكتالوني. بقى الإقليم عايش في صراع مع الجنرال الديكتاتور وفي نضال للحصول على حق. حتى مات فرانكو سنة 1975. حصلت كاتالونيا على الحكم الذاتي بعد وفاته، ولكن هادشي ما كانش كفاية بالنسبة لهم، حيتاش هما باغيين دولة مستقلة وخيرها للأهل ديالها، خصوصا أن ربع الناتج القومي لإسبانيا جاي من إقليم كاتالونيا، وهو أغنى إقليم في إسبانيا. وهما شايفين أنهم كيتخذ منهم الضرائب وكيصرفوا على بقية الإسبان، وما كاينش اهتمام بهم من طرف الحكومة المركزية. وهادشي لأن الحكومة المركزية ما بغاش تشوف مدينة برشلونة أجمل وأغنى من مدريد العاصمة. وفي ظل النزعة القومية الكتالونية هذه، بالإضافة للأسباب السياسية والاقتصادية اللي قلنا، في سنة 2017 غادي يعلن برلمان وحكومة كتالونيا من طرف واحد أنهم غادي يديروا واحد الاستفتاء شعبي للانفصال على إسبانيا، الحاجة اللي ما عجبتش الحكومة المركزية الإسبانية، واللي من الممكن أنها تخسر الإقليم. وديك الساعة أقاليم واحدة أخرى غتاخذ نفس الخطوة، بحال إقليم الباسك مثلا اللي قلت لكم عليه في الأول، وفيه هاد نادي أتلتيكو بيلباو، واللي حتى هو دخل في حروب وصراعات مع الحكومة المركزية في إسبانيا، وحركات مسلحة ومعارك اللي كانوا الضحايا ديالها بالمئات وبالآلاف. حتى هما عندهم لغتهم الخاصة وثقافتهم الخاصة، وكيعتبروا نفسهم ما عندهم حتى شي علاقة مع الإسبان، وباغيين ينفصلوا على إسبانيا. الحكومة المركزية اللي موجودة في العاصمة مدريد رفضت هذه نتيجة الاستفتاء الكتالوني، وحاولت تمنعه، ونشرت قوات الشرطة والجيش في مقاطعة كاتالونيا، وغلقت أماكن الاقتراع للناخبين، ووقعت مواجهات عنيفة بين الشرطة والناخبين الكتالونيين، وتعتقل وتصاب فيها المئات. وحكومة كاتالونيا أعلنت نتيجة هذا الاستفتاء، واللي كتقول أن 90% من الناخبين وافقوا على استقلال كاتالونيا على إسبانيا، وأنها تكون جمهورية مستقلة تماما على دولة إسبانيا. هنا في نظركم شنو غادي يكون رد الفعل ديال الحكومة المركزية؟ الحكومة الإسبانية كتقول أن هذا الاستفتاء غير دستوري نهائيا، وهذا لا يؤخذ بعين الاعتبار، لأن الدستور الإسباني كيقول لا ولن تقسم إسبانيا، ويجب أن تكون قطعة واحدة. يعني إقليم كاتالونيا خصو يكون إقليم إسباني بزز منه. ولهذا الشيء بزاف ديال الكاتالان شايفين نفوسهم وشايفين أن بلادهم محتلة من طرف الإسبان. وإذا مشينا في شوارع برشلونة وسولنا على الناس شكون هما، هكذا غادي يكون الجواب ديالهم. Wait guys, don't you speak Spanish? No, وهنا غادي نرجعوا نجاوبوا على السؤال ديالنا. إذا ولات مقاطعة كاتالونيا دولة مستقلة، نادي برشلونة شمن دوري غادي يلعب؟ هذا السؤال زوين صراحة، ولكن إدارة نادي برشلونة هي اللي عندها الحق أنها تقرر فين غتلعب ومع من غتلعب. ولكن خذوا هذا المثال، مثلا نادي موناكو اللي عطانا نجوم بحال مبابي، برناردو سيلفا، خيميس رودريغيز وبزاف وحدين اخرين. نادي موناكو كيلعب في الدوري الفرنسي، مع العلم ان دوله موناكو هي اماره مستقله على فرنسا تماما وما تابعش فرنسا اصلا. اذا يمكن لبرشلونه يبقى يلعب في الدوري الاسباني، ويمكن يختار يلعب في الدوري الفرنسي بحكم الحدود البريه الفرنسيه الكتالونيه. وعندنا مثلا نادي اندورا اللي كيلعب في الدوري الاسباني في الدرجه الثانيه، ولكن هو موجود في دوله اندورا، وهذه الدوله صغيره بزاف في الحدود ما بين فرنسا وإسبانيا. ولكن نادي أندورا اختار أنه يلعب في الدوري الإسباني. بالمناسبة هذا نادي أندورا المالك ديالو ومولاه هو جيرارد بيكي، مدافع نادي برشلونة. ويمكن إذا استقلت كاتالونيا يلعبوا مع بعضياتهم في دوري واحد سميتو الدوري الكتالوني. واخا ما عرفتش كيفاش غادي يديروا لها. وانت اللي كتفرج فينا، فين باغي برشلونة تلعب؟ واش باغي يلعب في دوري من غير الدوري الإسباني؟ ونتحرموا من الماتشات ديال الكلاسيكو؟ كتبوا لي في التعليقات. نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامة.